إننا نعيش عصر تدافع ومغالبة وتساقط أنظمة وأحزاب وذهاب شخصيات كبيرة، وتجري تحولات غير مسبوقة ومجريات وتقلبات غير متوقعة بسرعة مذهلة لم تكن في الحسبان، وظهرت آيات كونية مقترنة بهذه الأسباب مقدرة من الله، حتى صار يقول قائلنا إنها أحداث الساعة، وهل أتاك نبأ الساعة أم أن طول الدهر أنسى لأشراط الساعة. ها هو الحديث صار حدثا والنبأ صار وقعا. لقد تطابقت هذه الأحداث ببعض أحاديث نبينا وما كان ينبئنا بها، أحاديث جلها بل مجملها قد أتى وبدا وجرى، فكم كنا نقرأ أحاديث نراها اليوم واقعة لا شك في وقوعها ولا ريب، ولا يشك فيها إلا من كان في قلبه عيب. فالشام تغرق بالمدامع والدماء، وعراقنا يئن نوحا مغضبا، والقدس تستغيث وما بدا شهما وهماما يشل الناهبا. وفي اليمن السعيد دوى به عدوان جور صارخ مستغربا. ترى الأحداث واضحات آيات محكمات تنبي عن قرب ظهور المهدي، وهي مؤشر قوي لتحرك أنصاره وعدم الركون والجلوس إلى انتظاره. ولن تتحقق الأمنيات بغتة بوعود معسولة ومنامات مؤولة معلومة مجهولة معلولة مهلولة، وآخرون مضورا يلهثون إلى الورى خلف السراب بهم ظما، وبالديمقراطية يحلمون بها بها، وإلى المجتمعات الدولية يسارعون كما الظبا، كفراش على نار تداعت تهيم تغرد بالضياء، وما تدري بأن نور النار يحرق جنحها كالمومياء. وترى كثيرا منهم يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة، فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين. وترى قوما جاثمين وركعا يبدون من خلف الحقيقة أسد الوغى، وأخو الحقيقة أملى لهم يمنيهم كل المنى، وعالمهم دان إلى الخلود وقد فنى ثم روى ثم فتى أن المنام هو السبيل إلى العلا. فيا لا له ويا لا لنا حتى متى حتى متى نظل إلى الركون أسد النرى، وفي الحقيقة هر ضعيف مستحقرا. ولسوف ترفع بالكرامة أمتان هي بانتظارك في المقام الطاهر، فيها رجال نصروك وإنهم من خير أنساب وخير عشائر. ولسوف ترفع بالكرامة أمتان هي بانتظارك في المقام الطاهر.